أنا ابتسام حميد، بالملقبة بالمطربة بسمة الكويتية من دولة الكويت. أعلن تركيلي الإسلام، وبكل فخر أعلن اعتناقي للديانة اليهودية. وبما أن التطبيع مع الكيان الصهيوني مناهض للثوابت والمواقف والتشريعات الكويتية، كما أعلن أيضا معارضتي وعدم انتمائي لنظام آل الصباح، النظام القمعي الفاسد الظالم الذي يرفض التطبيع وحرية الدين وحرية الرأي.